اخواتي الاعزاء، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في شهوة امة الله. اليوم باذن الله وماشي اجي في هذا الفيديو غادي نصاوبوا واحد العصير اللي كيجي جديد، اللي كنتمنى يعجبكم. عصير بالتفاح مع الحامض اللي كيجي جديد، اللي كنتمنى يعجبكم. وما تنساوش تشاركوا معايا في القناه. كنتمنى اللي شاهدني اول مره يشارك معايا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد، باش تشجعوني نصاوب اكثر ان شاء الله. وان شاء الله هذا العصير غادي نحتاجوا ليه المقادير: واحد 3 تفاحات متوسطات قطعتهم انا هكا، حيت ليهم العلف او سميتو النواه ديالهم، حيتهم قطعتهم هكا بالقشور ديالهم كما كتشاهدي اختي. 3 تفاحات متوسطات قطعتهم هكا بالقشور ديالهم، وحيت ليهم العلف ديالهم، المهم حيت ليهم النواه كما كتشاهدي اختي. وعندي واحد الحامضه هنايا وحده متوسطه اللي ايضا حيت لها النواه وحيت لها يعني العلف ديالها، وقطعتها هكا بالقشور ديالها كما كتشاهدي اختي. قطعتها هكا قطع كما كتشاهدي. عندنا حامضه وحده او ليمونه وحده، حنا كنقولوا ليمونه باللغه العربيه، واحد الليمونه، و3 تفاحات متوسطات مقطعين هكذا وبقشورهم، يعني الناس اللي ما كيعرفوش الدرجه ديالنا. وعندي هنايا السكر خشن او سكر خشن اللي غادي السكر هنايا سكر سنيده اللي غادي ان شاء الله غادي نديرو مع هذا العصير ديالنا ان شاء الله. هنا انا غادي نوضع 3 معالق ديال السكر. نتوما على حسب الذوق، على حسب اللي بغى الحلاوه، على حسب السكر كيبقى دائما اختياري. انا دائما كنقولها الملح والسكر كيبقاو اختياريين على حسب الذوق وعلى حسب الاختيار ديالكم. وان شاء الله بسم الله غادي نبداو. غادي نحتاجوا ايضا الماء بارد، يكون بارد، الماء خصو يكون بارد، يكون واضعينه في الثلاجه بارد. غادي نصاوب به ان شاء الله هذا التفاح. وان شاء الله بسم الله غادي نبداو. غادي نوضعوا التفاح ديالنا في خلاط كهربائي. بسم الله توكلنا على الله. غادي نديروا التفاح ديالنا في خلاط كهربائي. غادي نوضعوا ايضا الحامضه ديالنا، وغادي نوضعوا ليه واحد الكاس ديال الماء، قياس كاس صغير ديال الماء، باش غادي نطحنوا ان شاء الله حتى كنطحنوا نطحنوا الحامض مع التفاح. عاد غادي نشوفوا ان شاء الله المرحله الاخرى. بسم الله. من بعد اخواتي ما طحنا حصلنا على العصير ديالنا او التفاح مع الحامض، حصلنا على هذه النتيجه هذه. ودابا غادي نوضعوه في واحد الصفايه. بسم الله. بحال هذا الشكل اختي. ثم كنوضعوا ليه لتر من الماء، كنزيدوا ليه لتر ديال الماء بارد، يكون بارد بحال هذه الطريقه هذه، بحال هكا. كنصفوه مزيان، ومن بعد كنوضعوه في الثلاجه حتى يبرد مزيان. هذا العصير خصو يتشرب بارد، يكون بارد. من بعد ما صفينا اخواتي العزات حصلنا على هذه النتيجه هذه. كنوضعوا لهذا العصير السكر، كنوضعوا 3 معالق ديال السكر، كنحركوه جيدا، وكنوضعوه في الثلاجه حتى كيبرد، وكنقدموه بالصحه والراحه. انا هنا وضعت 3 معالق ديال السكر. نتوما السكر كيبقى دائما اختياري، اللي بغى يوضع، اللي بغى يوضع كثر يوضع قل يوضع، يعني على حسب الرغبه ديالكم. ها هو العصير تاعنا دابا واجد، كيجي لذيذ هذا العصير، وقدموه بارد راه كيجي رائع جدا. كنتمنى يعجبكم، وان شاء الله غادي نشوفوا من بعد ما كيبرد لينا العصير ونقدموه ان شاء الله بالصحه والراحه. اخواتي الاعزاء، هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا كما كتشاهدي اختي. كنتمنى يعجبكم.
هذا هو الشكل النهائي ديالو، راه كيجي لذيذ بزاف. جربوه وقدموه بارد، كيكون لذيذ بزاف. انا عجبني صراحه هذا العصير، كنتمنى يعجبكم حتى نتوما. جربوه راه غادي يعجبكم. وبصحه والراحه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.